جنوب الجميع البلدان العربية التي شاركت فائزة بأن يكون عندها الكثير من المكتسبات الرائعة والكبيرة، وأن يكون عندهم هؤلاء الأطفال الرائعين ليقدمون بطولة جيدة. ثم علينا انتظار الفرصة للمنتخب السوداني، وكرة هدف للمنتخب السوداني متأخر، هدف متأخر للسودان لكن يكفي للعودة، عندهم فرصة لأن يعودوا وإن كان متأخر جدا. المنتخب السوداني جاء بهدف في آخر دقيقة من المباراة. الخوف عند لاعبي المنتخب جزر القمر، الخوف على نهاية المباراة عند أطفال السودان. وبعد ذلك شوف اللقطة مرة أخرى، رأسية رائعة جدا، هدف، نعم هدف المنتخب السوداني في توقيت متأخر. وعلينا انتظار الثواني الأخيرة. أجواء مثيرة، أجواء مثيرة، أجواء كبيرة ومثيرة في الدقائق الأخيرة من هذه المباراة. السودان ستحاول إبقاء الأمل، العودة من بعيد، إدراك التعادل جزر القمر، الهروب من الدقائق الصعبة وبهذا الانتصار الثمين والفوز باللقب. خلاص الثواني الأخيرة، صالح يونس صاحب الهدف، ضربة راسية كانت رائعة جدا. تكلم عن لاعبين ب 12 سنة 11 سنة و12 سنة يلعبون بهذه الطريقة. كرة جميلة، والله فعلتها السودان قبل نهاية المباراة بثواني المنتخب السوداني يعود وهو يبكي من الفرح. محمد أحمد يبكي من الفرح. يا لها من أجواء، يا لها من أجواء جميلة جميلة جدا في هذه المباراة الرائعة في ختام بطولة كأس جيل بكرة القدم للمدارس 11 إلى 12 سنة. شوفها مرة أخرى، لقطة رائعة جدا بمهارة عالية من زين العابدين. زين العابدين ثم بعد ذلك الفرحة الكبيرة. زين العابدين عمر هو صاحب الهدف، شيء غير عادي بصراحة في هذه المباراة في ختام قبل نهايتها. جزر القمر هدف الكلا الأولى للمنتخب السوداني الذي عاد من بعيد وتمكن من إدراك التعادل رغم أنه كان خاسر 0-2، عاد وتعادل. ثم ذهبنا بعد ذلك إلى ركلات الترجيح مباشرة. أحمد عبد الله أمام حارس المرمى نصر الدين علي. أحمد عبد الله قائد المنتخب السوداني، أحمد ونصر الدين. أحمد يلعبها ونصر الدين يتألق في تصدي للكرة الأولى، يتصدى للكرة الأولى حارس المرمى. تألق نصر الدين علي، حارس الشاب اللي كان ردة فعله ممتازة وإن كان متقدم للخط شوي، لكنه ينجح في التصدي لهذه الكرة. وخيبة أمل للجماهير السودانية بعد لقطة الماضية وبعد إضاعة الركلة الأولى. ثم بعد ذلك ننتظر محاولة أو الركلة الأولى للمنتخب جزر القمر. محمد يوسف أمام الحارس يوسف عبدو. الركلة الأولى لمنتخب جزر القمر. محمد يوسف 11 سنة، عنده ركلة وعنده أمنية، وهذه الفرصة لمنتخب جزر القمر. وهذه تسديدة ضعيفة يا محمد، ضعيفة يا محمد. هكذا كانت الكرة الأخيرة من جانب محمد يوسف ضعيفة. بعض الشيء كان قد وضعها في نفس المكان اللي موجود في حارس المرمى تقريبا. كرة ضعيفة ثم يوسف عبدو يتصدى، ضاعت من الجانبين. ردة فعل مجنونة من المدرب، يكاد أن يجن بصراحة بعد إضاعة هذه الركلة، لكن أجواء غير عادية بصراحة. ثم ننتظر وإياكم الركلة القادمة للمنتخب السوداني، سيكون على تنفيذها أمجد يوسف. أمجد كرة في المرمى وهدف المنتخب السوداني، هدف المنتخب السوداني وفرحة كبيرة من أمجد يوسف. تسجيل ركلة جزاء لهؤلاء وركلة ترجيح لهؤلاء اللاعبين ليست سهلة. شوف فرحة كبيرة، هذا اللاعب اللي أضاعها في المرة الأولى أحمد عبد الله. أمجد تسديدة قوية، فرحة كبيرة. ثم بعد ذلك ذهب إلى الجماهير. ثم المنتخب جزر القمر الآن ركلة قادمة ليحيى أحمد. يحيى أحمد على تنفيذ هذه الركلة، يلعبها يحيى وأيضا
وفي المرمى لمنتخب جزر القمر. تعادل، ركلة مقابل ركلة، هدف مقابل هدف. ضيعت السودان، ضيع المنتخب جزر القمر، سجل المنتخب السوداني، سجل منتخب جزر القمر. ثم علينا ننتظر الركلة الثالثة، الركلة الثالثة للمنتخب السوداني، الركلة الثالثة للمنتخب السوداني أمام نصر الدين علي، وكرة في الشباك. هدف للمنتخب السوداني، هدف عن طريق هاشم بدر. هاشم يضع الكرة في المرمى، وهدف سوداني، هدف للمنتخب السوداني. ثم هداف البطولة، 10 أهداف لكعب مطيع، اللي ربما يكون طبعا سيحصل على جائزة الهداف، ولكن هو أيضا خلاف لقب الهداف لأنه واحد من أفضل اللاعبين في البطولة. سجل من كرة ثابتة خارج منطقة الجزاء. الآن عنده الركلة، وكعب يضعها بشكل رائع في المرمى. يبقي حظوظ جزر القمر في الفوز، يبقي حظوظهم في الفوز. المدرب سعيد، النجم الشاب سدد بشكل رائع، كان بثقة عالية. يوسف عبده أراد أن يصد الكرة الأخيرة لكنه لم ينجح. ثم علينا انتظار ركلة المنتخب السوداني القادمة من جانب مصطفى فايز. مصطفى فايز أمام هذه الركلة، مصطفى يضع كرة وفي المرمى للمنتخب السوداني، في المرمى للسودان. جماهير سودانية حاضرة اليوم وسعيدة بالتأكيد بهذه أو باقتراب المنتخب السوداني من تحقيق لقب هذه البطولة. الآن الركلة القادمة ستكون صعبة على منتخب جزر القمر. الركلة لمنتخب جزر القمر وفي المرمى. نعم في المرمى، كرة كانت من جانب اللاعب أركان الدين محمد. سجل ركلة بركلة، عندما تضيع السودان يضيع منتخب جزر القمر، وإذا سجل السودان سجل منتخب جزر القمر. لم تحسم الأمور، حاول يوسف عبده في اللقطة الأخيرة ردة فعله بعد أن كان قريب جدا من أن يصد الكرة الأخيرة. خوف عند هذا الطفل على إضاعة هذه الركلة، خوف عند المدرب الذي جلس متربعا والمنتخب السوداني. وكرة رائعة جدا، جميلة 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 يا ولد، جميلة يا ولد. وهدف كان من ركلة جميلة لزين العابدين صاحب الهدف. زين العابدين سجل هدفا بمهارة عالية وبكى بعد أن سجل في المباراة. الآن يتنفس السعداء، كانت عنده خوف أن يضيع الركلة. إذا ضاعت فإنه الأمور ستكون محسومة للمنتخب السوداني. فرصة لمنتخب جزر القمر، ضاعت والسودان تفوز بلقب كأس جيم لكرة القدم.